الحمد لله العزيز الغفور الحليم الشكور يغفر الذنوب ويستر العيوب ويقيل العثرات ويجيب الدعوات ويكفر الخطيئات ويرفع الدرجات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا معبود بحق سواه، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله تعالى وأطيعوه واعتبروا بمرور الليالي والأيام، فها هي الأيام الفاضلة خير أيام السنة تنقضي ثم يختم العام، فسنقبل عاما جديدا. فماذا أعددنا للرحيل؟ وماذا قدمنا لحياتنا الباقية؟ والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. أيها المسلمون، ها هم الحجاج يودعون البيت الحرام، وها هي أيام التشريق تنتهي وبختمها تختم المناسك، فالله أكبر، كم سكبت من عبرات، وكم قضيت من حاجات، واستجيبت دعوات، وغفرت زلات. أيام مضت كما مضى غيرها، كانت عامرة بذكر الله تعالى، مليئة بالشعائر المقربة إليه سبحانه، فأخذ حظهم منها الموفقون وضيعها المحرومون. وغدا يجد كل عامل ما عمل في كتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها، ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. وحقيق بالعباد أن يشكروا الله على ما هداهم لدينه، وعلى ما علمهم من شرائعه وشعائره، وعلى ما وفقهم من تعظيمها وأدائها، فإن الهداية نعمة، والعلم نعمة، والتوفيق للعمل نعمة، وكل نعمة تستوجب الشكر، والشكر نعمة تستوجب الشكر، حتى لا ينفك العبد في كل أحيانه عن شكر الله تعالى. والإنسان أي إنسان إما أن يشكر وإما أن يكفر، ولا ثالثة بين الاثنين. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. والنعم تدوم وتزيد بالشكر، ومن أدى عباده وحمد الله عليها يسر الله له عبادة بعدها لينال ثوابها. قال عز وجل: والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم. ولذا شرع قول الحمد لله 33 مرة دبر كل صلاة مفروضة، شكرا لله تعالى على أداء تلك الصلاة. والمسلم إذا فرغ من عبادة عاقبها بعبادة أخرى، قال سبحانه: فإذا فرغت فانصب، ولا تنقطع العبادة إلا بالموت، واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. وسؤال الله تعالى قبول العمل الصالح من صدق الإيمان. بنى إبراهيم عليه الصلاة والسلام الكعبة ودعا ربه: ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. بارك الله لي ولكم في القرآن والسنة، ونفعنا بما فيهما من الآيات والحكمة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداهم إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله تعالى وأطيعوه، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أيها المسلمون، لقد من الله علينا بإدراك العشر المباركة وصيام يوم عرفة وذبح الأضاحي والفرح بالعيد
ومن على الحجاج بإقامة المناسك والوقوف في عرفات، فما ظنكم بالله الكريم؟ وهو سبحانه يقول: أنا عند ظن عبدي بي، فيا من تقربت من الله بالصالحات في العشر المباركات أبشروا وأملوا، تقبل الله منا ومنكم، فلقد من الله عليكم بطهارة أنفسكم وبياض صحائفكم، فابقوا على العهد وتابعوا الحسنات بالحسنات وداوموا التوبة والأوبة وأكثروا من الصالحات، فلقد لازمتم الذكر والتكبير أياما، فكونوا من الذاكرين الله كثيرا. فمثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. ولقد وصف ربنا المؤمنين بأنهم الذين إذا ذكر الله الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض، ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. هذا وصلوا وسلموا على خير البرية وأزكى البشرية محمد بن عبد الله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابة الغر الميامين، وارض اللهم عن الأئمة المهديين والخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك أجمعين ومن سار على نهجهم واتبع سنتهم يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل اللهم هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم وفق ولي أمرنا لهداك واجعل عمله في رضاك. اللهم متعه بالصحة والعافية وأعينه وولي عهده على كل خير واصرف عنهم كل شر. اللهم وفق جميع ولاة أمور المسلمين للعمل بكتابك وتحكيم شرعك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظ العاملين بالصحة واحفظ رجال أمننا في كل مكان وأجرهم جميعا خير الجزاء. اللهم انصر جنودنا المرابطين على الحدود. اللهم اربط على قلوبهم وثبت أقدامهم وعاف جريحهم وتقبل شهيدهم واخلفهم في أهلهم بخير يا رب العالمين. اللهم ادفع عنا الغلا والوبا والربا والزنا والزلازل والفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم تقبل منا ومن المسلمين الصالح القول والعمل، وأعيد علينا هذا الموسم المبارك ونحن في خير وعافية وصحة وأمن وإيمان وسلامة وإسلام يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.